حبايبي عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الاضحى المبارك. ان شاء الله هنعمل مع بعض مجموعة فيديوهات هتنول اعجابكم باذن الله، مختلفة عن العيد. وده رسم الباترون الخروف، تقدري تنفذيها على قماش، تنفذيها على كرتون، على الفوم، اللي انت عايزاه اللي يريحك. المهم ان انت تاخدي التصميم، وبرده ممكن تعملي له سكرين شوت لو انت مش بتعرفي ترسمي كويس. هثبت لكم الشاشة عشان تصوروه، وان شاء الله ينول اعجابكم. يلا بينا نشوف الفيديو، يلا بينا.